من عند الله عليكم مباركة طيبة. لماذا خير النبي الكريم أزواجه بين الطلاق وبين البقاء معه؟ الحكاية بدأت مع سورة الأحزاب، والأحزاب هي الجماعات. قال معجم مقاييس اللغة: فمن ذلك الحزب الجماعة من الناس. لذلك كانت هذه السورة تضع لكل شيء حده لتميز كل جماعة عن أختها. ومن بين تلك الجماعات كانت جماعة أزواج النبي، حيث تم سؤالهن إن كن يردن أن يبقين في جماعة الأزواج أم ينتقلن إلى جماعة المطلقات. يا أيها النبي قل لأزواجك: إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. فقد تم طرح هذا السؤال عليهن بسبب عدم قدرة النبي أن يقدم لهن لا المال ولا الأولاد. فأما المال فقد رأت أزواج النبي الأموال الكثيرة توزع على المؤمنين، ولكن لا يصل إلى أيديهن شيء منها، أي أن أقل مواطن كان قد وصله من المال ما لم يصل إلى زوجات النبي. فبالرغم من أن النبي هو قائد الدولة لكنه يؤثر الناس على نفسه. والآيتان اللتان جاءتا قبل هذه الآية مباشرة ذكرتا هذه الأموال: وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم. وأما الأولاد فالرسول الأكرم، ورغم أنه هو ذاته يحث الناس على إعطاء الزوجة حقها من المعاشرة الجنسية، ورغم أنه هو الذي يرى أن الممارسة الحلال بين الزوجين هي آية من آيات الله تدفع من يمارسها إلى تسبيح ربه، لكن لخصوصية الرسول الأكرم من جهة أنه مسؤول عن إيصال آخر الرسالات إلى البشر، ومن جهة أن الناس تجتمع حوله ليل نهار تسأله في الدين، وتسأله أيضا حل مشاكلها والنزاعات الناشئة بينها. لذلك وفي مرحلة زمنية معينة من حياة النبي صلى الله عليه وسلم اجتمع في بيته عدة زوجات في آن واحد، ولم يجد الوقت الذي يسمح له بمعاشرة أي واحدة منهن، لأنه حتى في الليل وبعد أن يتركه الناس ليناموا في أحضان أزواجهم يكون هو قائما في صلاته الطويلة بينه وبين ربه، والضرورية لتقويه على تحمل الظروف القاسية في اليوم التالي. فخلال النهار عليه أن يصبر على أخطاء الصحابة، فبما رحمة من الله لنت لهم فاعف عنهم، ويصبر على الاستماع إلى شكاوى الناس مهما كانت طويلة. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما، ويصبر على تهديدات ربه له. ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين، إضافة إلى تنظيمه لصفوف المقاتلين. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال، إضافة إلى تعليمه المؤمنين الكتاب والحكمة وعمله على تزكيتهم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. ومسؤوليات النبي ومتاعبه اليومية لا يمكن إحصاؤها، لذلك كان لا بد له من صلاة في الليل طويلة جدا. ولذلك كان من الطبيعي أن يتعارض حق الصحابة في أسئلتهم التي لا تنتهي مع حق زوجات النبي في فراش الزوجية. لكن ما الدليل على ذلك؟ الدليل الأول هو سؤاله لأزواجه بهذه المصطلحات تحديدا: إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها، لأنه عندما يحرمهن حقا ما فمن الطبيعي أن يسألهن إن كن مصرات على هذا الحق بالذات أم لا، أي أن من طبيعة السؤال نتعرف تلقائيا على طبيعة التقصير الذي وراءه. فما مقصوده بالحياة الدنيا؟ إنما الحياة الدنيا لعب ولهو، فتشبيه الحياة الدنيا باللعب، لأن من يجري في لعبة كرة القدم مثلا فهو يجري ليحقق هدفا وهو إدخال الكرة في المرمى،
فلو نظر إلى قيمة هدفه من داخل المباراة لوجد له قيمة، ولكن لو نظر له من خارج المباراة وقارنه بواقع الحياة وتعقيد المسؤوليات الحياتية لوجده سخيفا جدا ولا قيمة له. وكذلك كل أنواع اللعب، فالحياة الدنيا هي لعب لأنها مليئة بالأهداف التي يجري الناس لتحقيقها، وهي ضرورية بما أنها من طبيعة هذه الحياة، لكنها لو قورنت بفناء الدنيا وببقاء الآخرة فهي من هذه الجهة أهداف زائفة لا قيمة أصيلة لها. أما اللهو فقال معجم مقاييس اللغة: شغل عن شيء بشيء، فما دمت تقوم بأي عمل كان صالحا أم طالحا فهو في كل الأحوال سيشغلك عن باقي الأعمال التي كان من الممكن أن تقوم بأحدها بدلا عنه لو لم تكن منشغلا به، أي أن هذه الدنيا يستحيل أن تتسع لطموحاتك كلها، بل سينقضي العمر بعد أن تكون قد حققت أعمالا وانشغلت عن تنفيذ غيرها. أما زينة الحياة الدنيا فهي المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والمقصود بالبنون هنا الأولاد ذكورا وإناثا لأدلة كثيرة منها. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، حيث جمع في هذه الآية فحوى الآيتين السابقتين معا، أي جمع تعريف الحياة الدنيا إلى تعريف زينتها في آية واحدة. فكمحصلة يكون معنى سؤاله إياهن إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها، أي إن كنتن تردن السعي وراء أهداف فانية في هذه الحياة كما يفعل أكثر الناس، وإن كنتن تردن تحديدا من هذه الأهداف المال والولد فلن أقدر على تأمينهما لكن، لذلك أخيركن بين الطلاق وبين البقاء معي، لأن الطلاق هو حقكن الطبيعي في ظل تقصير هذا. الدليل الثاني هو أن الآيات التي وردن في المصحف بما يتعلق بالتسريح الذي يمثل المرحلة الأخيرة من الطلاق هي 4 آيات: الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف، حيث في الآيتين نوعان من التسريح: الأول تسريح بإحسان والثاني تسريح بمعروف. ثم جاءت الآية الثالثة تتحدث حصريا عن طلاق النساء اللواتي لم تحدث أي معاشرة جنسية بينهن وبين أزواجهن. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا، حيث ذكرت نوعا ثالثا من التسريح وهو السراح الجميل، وأضافت له لخصوصيته وتميزه عن النوعين السابقين كلمة فمتعوهن، أي قدموا لهن هدية ينتفعن بها كنوع من جبر الخاطر. ونلاحظ التطابق الكامل والحرفي في طبيعة الإجراءات المرافقة لهذه الحالة مع حالة أزواج النبي. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا، فكلا من الآيتين تطابقتا حرفيا في آخرهما، فكلا منهما فيها أمتعكن أو فمتعوهن، وكلا منهما أيضا كان سراحه سراحا جميلا. والسراح يعني أني لن أشكل لكن أي إزعاج بعد الطلاق أبدا، فستكونن مرتاحات كما يسرح المشط في الشعر بسهولة، ولا يوجد صدفة في كتاب الله ولا يوجد عشوائية، فبما أن الآيتين تطابقتا فهناك تطابق في الحالتين لا محالة، وكلا من الآيتين هما في سورة واحدة أيضا. أما جميلا فيعني أن ينظر المتضرر من هذا الفراق نظرة بعيدة المدى، حيث الجميل هو من الإجمال أي ينظر نظرة إجمالية إلى المسألة، فلا تقتصر نظرته على الضرر الحالي الماثل أمام عينيه من خسارة محبوب أو نحو ذلك، بل ينظر أيضا إلى تعويض الله له في المستقبل، فيجمع صورة الحاضر إلى صورة المستقبل كي يكون راضيا مسرورا. وفي حالة الرسول الأكرم بما أنه هو المتضرر الأول من هذا الفراق،
وكان مستعدا ليقوم به لوجه الله كي لا يكون ظالما لهن، مع أنه سيخسر بذلك رعايتهن له. لذلك قوله صراحا جميلا، أي أن الله لن يضيع تضحيته هذه، ولن ينظر النبي إلى خسارته الحالية، بل سيجمعها مع ما عند الله في المستقبل، فتكون نظرته إجمالية، وبالتالي فهو مستعد لفراقهن عن طيب خاطر، ولن ينزعج لو طلبنه بحقهن، لأنه مطمئن لتعويض ربه له، وسيتمنى لهن الخير في حياتهن. والدليل على ذلك هو ما ورد في معجم مقاييس اللغة جمالا، أحدهما تجمع. قولك أجملت الشيء، وهذه جملة الشيء، والجمالات ما جمع من الحبال. كذلك كل آيات المصحف التي وردت فيها كلمة جميل كانت تتعلق بجمع الصورة الحالية مع صورة مستقبلية، من مثل قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا. إن يعقوب كان صبره الجميل بأن جمع الصورة الحالية لفقدان بعض أبنائه مع أمله بما عند الله في المستقبل، أي مع صورة لم الشمل العائلي المستقبلية. أما قوله تمسهن فلا يعني الدخول كما ظن الفقهاء، لأن كتاب الله ذكر الدخول بتعبير صريح: وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن. لذلك المس هو وسط بين اللمس المجرد اللاجنسي وبين أعمق مستويات الجنس، وهو الدخول، أي هو كناية عن المداعبة الجنسية بكل مستوياتها، لكن ما قبل الدخول، أي أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يمارس مع أزواجه في تلك الفترة الزمنية حتى أدنى مداعبة. فبما أن الإجماع على أن أولاد النبي هم كلهم من زوجته خديجة وليس من سواها، وبما أن الآية تتكلم عن جمع من الأزواج، والنبي لم يكن عنده زوجة غير خديجة خلال حياتها، فهذا يعطينا أن هذه الآية نزلت بعد وفاتها، أي في مرحلة زمنية من حياته تزوج فيها عدة زوجات، ولم ينجب منهن ولم يعاشرهن جنسيا إطلاقا. أما ولده إبراهيم الذي مات قبل أن يتم 2 من العمر، فعلى فرض صحة هذه الرواية وأن له ولدا بهذا الاسم، عندئذ يكون هذا قبل نزول هذه الآية، حيث لم تكن حوائج الناس قد شغلت الرسول إلى هذا الحد المهول، أو أنها حدثت بعد نزول هذه الآية بفترة، حيث ربما استقرت الأحوال في المدينة المنورة، حيث وجد الرسول لنفسه وأزواجه بعض الوقت البسيط الكافي لإنجاب أطفال. كما أن الاحتمال الثالث يبقى قائما، وهو أنه لم يمس واحدة منهن إلى آخر حياته. وبعد فهمك لما سبق، يمكنك الآن أن تفهم الآية الكريمة التي تصور طرفا من جهاد النفس الذي كان يعيشه الرسول الأعظم، وهو جالس بين الناس مع مشاكلهم وأسئلتهم التي تمنعه من معاشرة أي زوجة من زوجاته، وتمنعه أيضا من العمل لكسب المال وتحسين وضعه المعيشي السيء، حيث كان يعيش في غرف صغيرة، كل غرفة مخصصة لزوجة، والغرفة منهن صغيرة إلى حد لا يتخيله عقل. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. إن الآية تمنع الرسول حتى من أن ينقل نظره عن من يجالسونه. وقد رأيتم أن زينة الحياة الدنيا هي مال وأولاد، أي غير مسموح له بأدنى ما هو مسموح لأدنى إنسان في هذه الحياة، وعليه أن يضحي بالمال والأولاد من أجل مصلحة الدين. ودقق في قوله واصبر نفسك، وتخيل كم هذا تقييد للحرية يحتاج إلى صبر ومجاهدة للنفس. وقد بلغت سماحة الرسول الأكرم مع الصحابة مبلغها من تضييع راحته في سبيل راحتهم، إلى أن أخذ الله بنفسه زمام المبادرة ليدافع عن رسوله، رغم أن الله ذاته هو الذي قيده بكثير من تلك القيود. لكن عندما وصلت حدا لا يتخيله عقل من الضغط الذي لا تحتمله الجبال،
تدخل سبحانه قائلا: يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا، ولا مستأنسين لحديث، إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم، والله لا يستحيي من الحق. وقد يخطر في بالك أن إنجاب أطفال لا يحتاج وقتا يذكر، فمعاشرة زوجية مدتها 90 ثانية كافية لترقب الحمل بعدها. لكني أذكرك أن ليس محمد بن عبد الله الذي يقع على المرأة كما تقع البهائم، وكما يقع الكثير من الأراذل اليوم على أزواجهم، لأن إنسانا في رقي النبي الأخلاقي وإحساسه المرهف لن يقبلها لنفسه إطلاقا أن يقع على زوجته دون مقدمات رومانسية تليق بإنسانيتها وتليق بثقتها فيه وتأملها بأخلاقه العظيمة، أي أن إنسانا في رقيه سيفضل أن يعيش حياة العزاب على أن يلمس امرأة بطريقة لا تليق بمستواه الأخلاقي. وهذا ما تجد تفصيله في كتاب الطب يثبت أن الزوجين المؤمنين أسعد البشر، الذي تجد رابطه تحت هذا الفيديو، مما يدل على نحو جازم أن زواجه من تلك النساء اللواتي كان معظمهن إما مطلقات أو أرامل كان وراءه دوافع سامية لا علاقة لها بالشهوة، وسنكشف طرفا من هذه الدوافع في حلقات قادمة إن شاء الله. لكن يكفيك اليوم أن تعرف أن حتى تعدد أزواجه لم يكن رغبة منه بالتعدد، بل أمره ربه به، وكان أمر الله له بالزواج يسبب له الإحراج، وكان الله يدفعه إلى تحمل هذا الحرج وأن لا يخشى من نظرة الناس إليه. زوجنكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج، ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وهذه الآيات هي في سورة الأحزاب ذاتها، أي أنها جزء من موضوع طلاق أزواج النبي، فهي تقول أنه لم يتزوج بهن إلا لمصلحة الرسالة، واليوم يخيرهن بين الفراق وبين البقاء كي لا يكون ظالما لهن، لأن ضغط أعباء الرسالة تزايد وتفاقم. والأكثر روعة من كل ما سبق هو أن الرسول الأكرم لو كان هو مؤلف المصحف لذكر في المصحف صراحة ما كان يعانيه كي يستدر تعاطف الناس معه، ولكتب صراحة أنه لا يجد وقتا لأزواجه ولا وقتا للعمل لكسب المال، وأن على المؤمنين اختصار أسئلتهم، ولكن وبما أن الله رجح مصلحة الإسلام على مصلحة النبي الشخصية، نجده لم يصرح عن هذه المسألة بألفاظ واضحة، بل ذكرها في مصطلحات لن يفهمها الصحابة بدقة كما نفهمها اليوم، حيث عبر عن الموضوع تريد زينة الحياة الدنيا، وأن للصحابة أن يفهموا هذه المصطلحات، والمصحف لم يكن قد تنزل بكامله حتى يجمع الآيات كلها مع بعضها ويفسر المصحف بالمصحف، أي الله لا يريدهم أن يفهموا تفاصيل الموضوع بدقة فيخجلوا ويتوقفوا عن طرح أسئلتهم ومشاكلهم. فهذه المصطلحات الخفية هي لعصرنا نحن، كي نرسم صورة حقيقية للرسول الأكرم كما لو كان بيننا، بينما الصحابة يعرفون عظمة الرسول دون أن يفهموا كل ما ذكرناه، فهم يرونه بأعينهم ويرون الزهد في عينيه والتضحية والإيثار والترفع عن الدنيا. وهذا هو محمد بن عبد الله في المصحف، محمد الذي رأيتم كم هو على النقيض تماما مما ترويه الأحاديث المنسوبة إليه التي شوهت صورته، فكم تحمل هذا الإنسان العظيم من ألوان الإرهاق وجهاد النفس في سبيل إيصال الحق لنا. وماذا قدمنا نحن اليوم من أجل نشر كلمة الحق التي أفنى ذاته عليه الصلاة والسلام من أجل نشرها؟ والسلام عليكم.